كان يا ما كان في قديم الزمان، ملي كان ال permis كيدوزوها بالاسئله، ما كانش بحال دابا البيسيات وداكشي، كان على الاسئله. واحد السيد مشى يدوز permis، ملي مشى يدوز permis جاوب على كاع الاسئله، بقى له واحد السؤال واحد، قال له لا جاوبت على هذا السؤال انا نعطيك ال permis ديال الكاميو. قال له واخا زيد. قال له غادي لقيتي قهوة عامرة بالناس على اليمين وعلى اليسار كاينه واحد غادي بموطور ومرا غادا بالتربية قدامك قاطعه، شنو غدير؟ قال له ساهله، غادي نقصد مول الموطور. قال له مزيان، جاوبتي على السؤال. قال له هاك ال permis ديالك. والسيد شد ال permis ديالو، جا فرحان مع ولد الباديه، ما قاريش، عامل من الكسيبه وداك الشيء، بغى يدوز permis باش يبقى يسوق الكاميو في القصاب وداك الشيء ديال السمندر. ومشات الايام وجات الايام، واحد النهار غادي هو سايق الكاميو، هو كيتعاود داك السؤال اللي كانوا سولوه في الامتحان، هذاك المشهد تعاود قدامه. هو قصد مول الموتور، خلى القهوة خلى المراة وقصد مول الموتور. ومول الموتور شاف كاميو جاي يتابعو، هو يهرب، ومول الكاميو غادي يتابع مول الموتور. مول الموتور ملي شاف كاميو زيرو هبط من ال chantier ومشى في ال piste، غادي هارب في ال piste. مول الكاميو ثاني تبعو، واحد اللحظة تزير، شاف الكاميو جاي يتابعو، صافي هو تي يحط الموتور وبقى غادي هارب وسط الفلاحة وداكشي. ومول الكاميو حبس كاميون، جبد زرواطه يا وتم غادي يتابع مول الموتور، تيقول له احبس راك ميت ميت، انا راه ما شديت ال permis تا قتلت مول الموتور. وتحياتي لكم، الله يعاونكم، ونتمنى تكون هذه القصة عجباتكم، وما تنساوناش بال partage واللايكات وفرجه ممتعة. السلام عليكم.